السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي وطلاب أولى إعدادي في كل أنحاء مصر. معكم أستاذ مجدي أحمد، أستاذ تاريخ للثانوية العامة. وإحنا نزلنا للكتاكيت إخواتنا الصغيرين عشان إحنا عارفين إن المناهج مناهج جديدة وتقيلة عليك، فإحنا جايين نساعدك ونفهمك المعلومة بطريقة مبسطة عشان تقدر إن أنت تبقى مبسوط وأنت بتذاكر إن شاء الله وربنا يوفقك. لو أنت بتتفرج علينا أول مرة كطالب أولى إعدادي، ما تنساش تقول لنا رأيك في الحلقة في الكومنتات تحت. يلا بينا نبدأ ونقول بسم الله. أول درس عندك هو بيكلمك عن توزيع السكان في قارة أفريقيا. يعني احنا هنعرف كل حاجة تخص السكان بس في قارة ايه؟ أفريقيا بكل بساطة كده. أول حاجة بيقول لك إن عدد سكان قارة أفريقيا يا جماعة عام 2023، عدد سكان قارة أفريقيا يا جماعة عام 2023 وصل ل1.5 مليار نسمة. 1.5 مليار فرد. نسمة يعني شخص، يعني 1.5 مليار شخص. تمام؟ امتى الكلام ده؟ ده سكان افريقيا عام 2023. فعدد السكان في قارة افريقيا يا جماعة عام 2023 وصلوا ل1.5 مليار نسمة. تمام؟ يعني يا مستر السكان اللي كانوا موجودين في قارة افريقيا دول كلهم بيشكلوا قد ايه من العالم، من نسبة العالم؟ قال لك دول كده كانوا واخدين خمس او كانوا بيمثلوا خمس سكان الايه؟ العالم. فكانوا بيمثلوا خمس سكان الايه؟ العالم. تاني، عدد سكان قارة افريقيا يا جماعة 2000 سنة 2023. تاني، عدد سكان قارة افريقيا سنة 2023 كانوا قد ايه؟ 1.5 مليار نسمة، 1.5 مليار شخص. يا مستر كانوا بيشكلوا نسبة قد ايه من سكان العالم؟ خمس سكان الايه؟ العالم. كلام جميل. وخد بالك ان انا عايز اقول لك انه سكان قارة افريقيا، سكان قارة افريقيا يا جماعة دول بيتضاعف عددهم كل 3 عقود. يعني السكان اللي قاعدين في قارة افريقيا في زيادة مستمرة. ايوه في زيادة مستمرة. كل شوية عددهم بيتضاعف، كل شوية عددهم بيزيد. وده كل قد ايه؟ قال لك كل 3 عقود. طب هو العقد كام سنة؟ قال لك العقد ده 10 سنوات. يعني كل 30 سنة لو بصيت على قارة افريقيا هتلاقي عدد السكان فيها بيزيد ولا بيقل؟ بيزيد. يبقى اذا يا مصر ان كل 30 سنة انا لو جيت بصيت على قارة افريقيا هلاقي ان عدد السكان فيها بيزيد الضعف. كل شويه بيزيد الضعف. يعني لو 2 هيبقوا 4، لو 2000 4، لو 4000 يبقى 8، يبقى بيزيدوا الايه؟ الضعف. يبقى اذا يا مستر سكان قاره افريقيا بيتضاعف عددهم كل 3 عقود، يعني كل 30 سنه بتلاقي عددهم بيزيد. طيب حلو. فبيقول لك خد بالك ان احنا متوقعين، يعني احنا بنتوقع ان في عام 2050، طبعا احنا في 2025 2026، فهو بيقول لك لا سيبك منها 2025 و2026، لما نيجي ل 2060 بنتوقع 2060 اللي هي لسه في المستقبل. يعني هم بيتوقعوا حاجه في تخيلاتهم ان انت بتقول لي ان عدد السكان بيتضاعف، فطبيعي احنا بنقول ان لما نيجي للعام 2050 هيبقى عدد السكان 2.4 مليار نسمه. معنى كده ان عدد السكان زاد، صح؟ زاد 2.4 مليار نسمه، يعني 2.4 مليار شخص. لا هو يا مستر 2.4 مليار شخص. ماشي يا مستر تمام. يعني اذا يا مستر كل 30 سنه بنلاقي ان عدد السكان بيتضاعفوا. يعني انت مثلا يا حبيب قلبي عام 1975 هتلاقي مثلا عدد السكان رقم معين. بعد كده يا مستر عام 2005 هتلاقي عدد السكان بدأوا يتضاعفوا. مثلا يا مستر في عام 2035 زود بقى 30 سنه هتلاقي برضو السكان عمالين ايه؟ يتضاعفوا. طيب مستر بنتكلم عن القارات من حيث عدد السكان. باشا اول قاره من حيث عدد السكان واول قاره مزحومه بالسكان هي قاره اسيا يا جماعه. قاره اسيا فيها عدد سكان كبير جدا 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 جدا. بتيجي بعديها قاره افريقيا من حيث عدد الايه؟ السكان. فقاره افريقيا يا مستر تعتبر المركز الثاني من حيث عدد السكان بعد اسيا. يبقى رقم 1 نمبر 1 هي اسيا. رقم 2 هي افريقيا. وافريقيا بقى جواها دول فيها عدد سكان كبير. اكبر الدول الافريقيه سكانا، يعني انت موجود عندك دي قاره افريقيا ايه؟
تمام؟ قارة افريقيا دي جواها دول فيها عدد كبير جدا من السكان. طب ايه يا مستر الدول اللي موجودة جوه افريقيا وفيها عدد كبير جدا من السكان؟ قال لك يا مستر رقم واحد دولة اسمها دولة نيجيريا. دولة اسمها دولة ايه يا جماعة؟ نيجيريا. طب رقم اتنين دولة اسمها دولة اثيوبيا. نيجيريا واثيوبيا ومصر. يبقى دول يا مستر الدول اللي موجودة في قارة افريقيا واللي فيها عدد سكان كبير جدا. هي مين؟ نيجيريا اثيوبيا ومصر. اسمعها، نيجيريا اثيوبيا ومصر كمان مرة، نيجيريا اثيوبيا ومصر. طيب مستر هو ايه اسباب النمو السكاني في قارة افريقيا؟ يعني ايه اللي خلى، ايه العوامل، ايه السبب اللي بيخلي ان النمو السكاني بيزيد قوي كده في قارة افريقيا؟ قال لك يا مستر اصل في حاجتين، يا اما زيادة طبيعية يا اما زيادة غير طبيعية اللي هي الهجرة، ان السكان بيمشوا من مكان لمكان. والزيادة الطبيعية بيتقال عليها هي الفرق بين معدل المواليد ومعدل الوفيات. يعني انا عشان اعرف معدل الزيادة الطبيعية، يعني لو مثلا 25 شخص، مثلا 25 شخص اتولدوا ومثلا هنفترض ان 5 ماتوا، يبقى اذا يا مستر انا بجيب الناس اللي اتولدت واطرحها من الناس اللي ماتت فيطلع لي مثلا 15، يبقى ده معدل الزياده الايه؟ الطبيعيه. يبقى انا بعرف معدل الزياده الطبيعيه ازاي، او الزياده الطبيعيه بعرفها ازاي؟ بجيب عدد المواليد واطرحه من عدد الوفيات فتطلع لي الزياده الطبيعيه. كلام جميل. تعال بقى مستر نتكلم عن الزياده الطبيعيه ذات نفسها. بيقول لك الزياده الطبيعيه يبقى انت هتتكلم عن عدد المواليد وعدد الوفيات، صح؟ طيب يلا اتكلم يا عم. عندك معدل المواليد. معدل المواليد في قاره افريقيا انت شايفه مرتفع ولا قليل؟ طبعا مرتفع جدا يا مستر. بيرتفع جدا اهو، بيرتفع جدا معدل الايه؟ المواليد. افريقيا اعلى القارات يا مستر في عدد المواليد. ايوه افريقيا من اعلى القارات في معدل المواليد يا مستر، وهي ضعف المعدل العالمي. ضعف المعدل العالمي. هو ليه يا مستر اصلا عدد السكان في قاره افريقيا بيزيدوا كده؟ ليه معدل او عدد المواليد في قاره افريقيا بيزيد كده؟ ليه يا مستر الموضوع بيبقى فيه كثره في عدد السكان في قاره افريقيا؟ ليه؟ قال لك والله يا مستر ارتفاع معدل المواليد في قاره افريقيا ده لاسباب. بما تفسر ارتفاع معدل المواليد في قاره افريقيا؟ ليه معدل المواليد مرتفع كده؟ قال لك والله يا مستر بسبب كثره الانجاب. ايوه كثره الانجاب يا جماعه، كثره الانجاب والزواج المبكر. واحد بيتجوز واحده من بدري جدا، يعني مثلا واحده مش فالحه في المذاكره فتقول لك ودوني على بيت حبيبي نعيش ونتغدى فيه، صح؟ وانا عايز اكبر دماغي من المذاكره يا عم الحاج، تمام؟ فيتجوزوا زي مثلا في الارياف البت بدري وهي في تانية اعدادي في تالتة اعدادي ومش عارف ايه والكلام من ده، فطبعا بيجوزوها بدري جدا. فالجواز البدري ده البت بتفضل تجيب في عيال تجيب في عيال وتخلف، فالعدد بتاع الاسره بتاعهم بيزيد، وعدد السكان هم كمان بيزيد بسبب ان احنا بنجوز العيال بدري وبينجبوا كتير، كثره الانجاب. وضعف برامج تنظيم الاسره. برامج تنظيم الاسره اللي هي بتنظم الاسره واللي بتقول لك 2 مثلا كفايه، يعني مثلا لما تيجي تتجوز كفايه 2 عيلين مثلا، الكلام من ده. للاسف البرامج دي ضعيفه. طب اولى الدول عالميا في افريقيا من حيث عدد المواليد، قال لك النيجر طبعا. تمام. اما معدل الوفيات يا مستر في قاره افريقيا بيقل معدل الوفيات في قاره افريقيا. معدل الوفيات منخفض، وهو بيكون قريب جدا من معدل العالمي، بيكون قريب جدا من المعدل الايه؟ العالمي. وخد بالك ان انا عايز اقول لك يا مستر ان في دول موجوده في قاره افريقيا يا حبيب قلبي، دول موجوده في قاره افريقيا. الدول دي يا جماعه هي تعتبر اعلى الدول في معدل الوفيات، يعني بيحصل عندهم وفيات كتير قوي. اشمعنى الدول دي بيحصل عندها وفيات كتير؟ طب تعالى نعرف الدول الاول. ايه هي الدول يا مستر اللي موجوده في قاره افريقيا واللي بيحصل فيها وفيات كتير؟ قال لك رقم 1 نيجيريا، دولة نيجيريا في افريقيا. رقم 2 تشاد. رقم 3 لسوتو. يبقى نيجيريا تشاد ولسوتو. اسمعها، نيجيريا تشاد ولسوتو. يبقى دولة نيجيريا ودولة لسوتو ودولة تشاد موجودين في قارة افريقيا، والثلاثة بيسجلوا اعلى معدل وفيات، بيسجلوا اعلى معدل وفيات. تمام. وده ليه؟ قال لك بسبب تفشي الامراض منتشره هناك اسمها الامراض المستوطنه، يعني في امراض يا مستر موجوده هناك، فطبعا بتؤدي
او بتسبب الوفاه. رقم 2 ارتفاع وفيات الاطفال والامهات. يا مستر تلاقي الامهات بتموت والاطفال بتموت، تمام؟ فطبعا يا مستر بيقول لك يعتبر الدول دي هي من اعلى الدول اللي بيحصل فيها وفيات كتير، تمام؟ اما الزياده الطبيعيه بقى في افريقيا بشكل عام هي مرتفعه، وطبعا مرتفعه بالنسبه اكتر دول الزياده الطبيعيه فيها مرتفعه. قال لك طبعا يا مستر اكتر دول هي الصومال وعندك النيجر، ودول اعلى الدول في معدل الزياده الطبيعيه، الصومال والايه والنيجر. طيب بص يا مستر، احنا كمان عايزين نقول ان معدل الزياده الطبيعيه بدا يقل وبدا ينخفض من عام 1970 لعام 2023. يعني يا مستر من 1970 ل 2023 في الفتره دي بدا معدل الزياده الطبيعيه في افريقيا ينخفض او يقل. وده بسبب ايه؟ قال لك والله يا مستر ده بسبب ان احنا بدانا نعمل ضبط النمو الايه السكاني، يعني نظبط عدد الايه السكان وما يكونش في خلفه كتير والكلام من ده، ونبدا نطور النظم الصحيه، يعني نهتم بالصحه، وكمان يا مستر نهتم بصحه الام والطفل عشان ما يكونش فيه ارتفاع او وفيات كتير في الامهات والاطفال، لا احنا نهتم بصحه الام والايه والطفل. طيب معلش كده احنا فاضل لنا جزء صغير، فتعالى نعيد كده الاجزاء اللي احنا شرحناها بشكل سريع. تعالى يلا. بص يا معلم، رقم 1 عدد سكان قارة افريقيا عام 2023 كان عدد سكانهم كام؟ 1.5 مليار نسمة. طب يا مستر السكان دول اللي قاعدين في قارة افريقيا بيشكلوا قد ايه من نسبة سكان العالم؟ قال لك خمس سكان العالم. طب يا مستر السكان اللي موجودين في قارة افريقيا بيتضاعف عددهم كل قد ايه؟ قال لك كل 3 عقود. طب انا عايز اعرف يا مستر مجد هو العقد كام سنة؟ قال لك 10 سنوات. يعني كده هم عددهم بيزيد كل كام سنة؟ كل 30 سنة بيتضاعف عدد السكان اللي موجودين في قارة افريقيا. طيب مستر هو انت شايف من المتوقع ان احنا لما نيجي لعام 2050 الوضع يبقى عامل ازاي؟ قلت لك بيزيد عدد السكان لكام، يعني ممكن يوصل لكام؟ قلت لك ل 2.4 مليار نسمة. 2.4 مليار نسمة، تمام. مستر هي القارات من حيث عدد السكان رقم 1 هي مين؟ اسيا. رقم 2 هي مين؟ افريقيا. طب وافريقيا جواها دول فيها سكان كتير زي نيجيريا واثيوبيا ومصر. نيجيريا واثيوبيا ومصر. طب يا مستر ايه هو سبب النمو السكاني في قاره افريقيا؟ ليه بيحصل نمو سكاني كده في قاره افريقيا؟ قال لك عشان في حاجتين، بسبب الزياده الطبيعيه والزياده الغير طبيعيه. الزياده الطبيعيه هو الفرق ما بين معدل المواليد ومعدل الوفيات، او عدد المواليد وعدد الوفيات. اما الزياده الغير طبيعيه اللي هي ناتجه عن الهجره. طب يا مستر احنا هنتكلم عن الزياده الطبيعيه. اتكلمنا عن الزياده الطبيعيه وقلت لي يا مستر في الزياده الطبيعيه اهو الزياده الطبيعيه بقى نتكلم عن معدل المواليد ومعدل الوفيات. معدل المواليد في قاره افريقيا ماله يا عم مجد؟ قال لك مرتفع في قاره ايه؟ افريقيا. وافريقيا بقى يا جماعه اعلى قارات العالم في معدل المواليد، وهي ضعف المعدل العالمي. وبعد كده اتكلمنا عن ارتفاع معدل المواليد في قاره افريقيا. هو ليه بيحصل ارتفاع كبير في معدل المواليد في قاره افريقيا؟ قال لك بسبب كثره الانجاب يا جماعه، لان احنا بنجيب عيال كتير، او في قاره افريقيا بيخلفوا عيال كتير لان هم بيتجوزوا بدري جدا، وكمان ضعف برامج تنظيم الايه؟ الاسره. اولى عالميا وافريقيا في عدد المواليد هي مين يا جماعه؟ النيجر. طيب بعد كده يا مستر اتكلمنا عن معدل الوفيات، وقلنا ان معدل الوفيات يا مستر معدل منخفض، صح؟ وهو قريب من المعدل الايه؟ العالمي يا جماعه. وبعد كده اتكلمنا ان اعلى الدول اللي موجوده في قاره افريقيا في معدل الوفيات هم 3. مين هم يا جماعه؟ نيجيريا. مين هم يا جماعه؟ تشاد. ومين هم؟ ليسوتو. يبقى نيجيريا تشاد وليسوتو. طب ليه يا مستر معدل الوفيات غبي كده او بشكل كبير كده؟ قال لك بسبب تفشي الامراض، ان في امراض كتير، وارتفاع وفيات الاطفال والامهات. اما الزياده الطبيعيه في افريقيا بشكل عام بقى طبعا مرتفعه فين بالظبط؟ في الصومال والنيجر، اعلى الدول في الزياده الطبيعيه. بعد كده بيكلمك عن
انخفاض معدل الزيادة الطبيعية في أفريقيا من عام 1970 لعام 2023، ده بسبب إن الدول الأفريقية والمنظمات الدولية بدأت تهتم وتظبط النمو السكاني، بدأت تطور النظم الصحية، تهتم بالصحة يعني، وكمان يا مستر بدأت تهتم بصحة الأم وبصحة الطفل. بعد كده بقى هنتكلم عن عن الهجرة. ركز بقى معايا وصحصح كده وفوق. انا هكلمك عن الهجرة وانا عندي هجرة داخلية وهجرة خارجية. انا هتكلم عن الهجرة الخارجية. والهجرة الخارجية اللي هي الهجرة الوافدة يعني يا مستر من الاخر كده هجرة رايحة لقارة افريقيا. هم مستر بيروحوا لقارة افريقيا، بيروحوا فين في قارة افريقيا؟ قال لك بيروحوا في جنوب افريقيا، لان جنوب افريقيا من اكتر المناطق الجاذبة للسكان. يعني جنوب افريقيا من اكتر المناطق اللي بتجذب السكان. طيب يا مستر وفي عندهم كمان هجرة مغادرة. يعني ايه مغادرة؟ يعني نزحة من افريقيا. يعني انا موجود في افريقيا، همشي من افريقيا واروح مناطق تانية اقعد فيها. طب انا مشيت من افريقيا هروح فين؟ قال لك والله هتروح اوروبا، او تروح امريكا الشمالية، او تروح دول الخليج العربي. يعني انت مشيت من افريقيا عشان تروح اوروبا او امريكا الشمالية او دول الخليج العربي؟ ايوه. طب ليه؟ ايه سبب الهجرة؟ ليه بتهاجر من قارة افريقيا بتروح لقارات اخرى؟ ليه سبت افريقيا ورحت قارات تانية؟ قال لك والله يا عم مجدي انا هاجرت عشان ابحث عن فرص عمل وتحسين مستوى المعيشة. انا عايز اشتغل في وظيفة كويسة واحسن مستوى معيشتي، يعني يبقى بشتغل شغل كويس بيدخل لي دخل كويس، فبالتالي انا عايش عيشة كويسة. طيب بس قال لك لا، البحث عن فرص تعليمية افضل. بدل ما احنا بنروح هنا مستر 5 بيقعدوا على الدكه، وام محمد تيجي ما بتغسلش الدكه كويس ولا بتنظف الدكه، وتقعد انت هدومك تتوسخ وصاحبك يديك بالبنيه عشان انت قاعد في مكانه. طب ما احنا ندور على فرص للتعليم افضل، عيالي يعيشوا في اماكن احسن وافضل وتعليم يبقى كويس. بس قال لك لا. وكمان يا مستر بيهاجروا لعدم الاستقرار السياسي والحروب، ان الدوله مش مستقره سياسيا وفي حروب وصراعات، فبالتالي ايه اللي هيقعدنا يا باشا؟ احنا نروح نشوف منطقه تانية افضل. تمام. مصر، ما النتائج المترتبه على زياده الهجره الغير شرعيه؟ هو يعني ايه اصلا هجره غير شرعيه؟ هجره غير شرعيه يا جماعه ان انت بتهاجر من مكان لاخر بوسائل غير قانونيه، او تتجاوز مدة الإقامة القانونية. يعني بتقعد في مكان المفروض إن أنت ترجع بقى بلدك، لا أنت بتهرب وبتتجاوز المدة القانونية، فبالتالي أنت بتبقى هربان، فبالتالي أنت هجرة غير شرعية. الهجرة الغير شرعية انتقال الأفراد بين الدول بطرق غير قانونية دون تصريح، زي ما أنت شايف كده أهو، بيركبوا المركب وعلى الله إن شاء الله. وصلوا يبقى ربنا كرمهم، ما وصلوش بيغرقوا بقى والسمك القرش بيقرقش فيهم. طيب المهم، ما النتائج المترتبة على زيادة الهجرة الغير شرعية من أفريقيا إلى أوروبا؟ لما زادت الهجرة الغير شرعية إيه النتيجة اللي ترتبت عليها؟ قال لك والله يا مستر دي أثرت سلبا على استقرار وأمن الدول. يعني إيه أثرت سلبا على استقرار وأمن الدول؟ يعني يا مستر الهجرة الغير شرعية أنت ما تعرفش الناس اللي بتهاجر هجرة غير شرعية دي رايحة تعمل إيه؟ ما ممكن تعمل جريمة، ممكن تعمل مثلا يا مستر جريمة قتل، ممكن مثلا تعمل مثلا متفجرات وحاجات تهدد امن وسلامه الدوله. يبقى اذا يا مستر الهجره الغير شرعيه بتاثر سلب على استقرار وامن الدول. الاخطار التي يتعرض لها المهاجرون الغير شرعيون. انا واحد كبهاجر هجره غير شرعيه بتعرض لمشاكل كتير، صح؟ ايوه. طب ايه المشاكل اللي حضرتك بتتعرض لها؟ قال لك والله يا مستر ان انت وانت بتهاجر هجره غير شرعيه ممكن تغرق في البحر او تتعرض للاستغلال، لان الشخص اللي هو بيسفرك هو مش شايفك غير ان انت 4000 جنيه هتديهم له وخلاص، تولع انت بقى. المهم ان هو ياخد الفلوس وتركب المركب زي اللي انت شفتها كده وتبدا ان انت تهاجر هجره غير شرعيه. وصلت يبقى ربنا كرمك، ما وصلتش يبقى الله يرحمك. طيب حرمانهم، حتى لو راحوا بيتحرموا من حقوقهم في البلاد التي يهاجرون اليها. يعني انت مالكش حقوق في البلد اللي انت رايح لها، لان انت اصلا مش متسجل اصلا وانت مش من البلد دي، فبالتالي ما تطالبش بحقوق لان انت مش من البلد. طيب مستر، جهود مصر بقى للحد من الهجره الغير شرعيه، مصر تعمل ايه بقى؟ الدوله تعمل ايه عشان تحد من الهجره الغير شرعيه؟
قال لك والله بدأت مصر تحط شوية قوانين، فوضعت مصر قانون يا جماعة مكافحة الهجرة الغير شرعية وتهريب المهاجرين عام 2016. بدأت تحط القانون ده عام 2016. ومقترحاتك لحل مشكلة الهجرة الغير شرعية، احنا بنقترح ايه؟ ان احنا نوفر للناس فرص عمل عشان يلاقوا شغل يشتغلوه، ونحسن مستوى معيشتهم، يبقوا بيشتغلوا شغل كويس ومعاهم مرتبات كويسة، فالناس عايشة كويس، فبالتالي ما يفكروش في الهجرة الغير ايه؟ شرعية. وبكده يا جماعة يبقى احنا خلصنا الجزء الأول من الدرس. إن شاء الله انتظروني في الجزء الثاني من الدرس الأول. ولو عجبكم الفيديو شيروه لكل أصحابكم، واعملوا كومنتات عشان تثبت حضورك معانا، وما تنساش إن أنت تعمل اشتراك في القناة عشان يوصل لك كل جديد ويوصل لك الجزء الثاني إن شاء الله. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.